ما احط الاخاني. اخاني؟ انتوا بتضلكوا قاعدين في البيت اليوم، مش تروحوا مشوار، اليوم اخر يوم. بكره حطيت الاخاني. حطيت الاخاني. انا اسمي سلمى. مين هذا؟ بتمنى لكم. شو اسمه؟ شو اسمه هون؟ بتمنى لكم التوفيق والنجاح. احنا بنتمنى لك التوفيق. ايه تفضل، شو اسمك؟ حسني مداعس. تفضل. حسني مداعس؟ ابو الرزق؟ هاي هاي اسمها نور. احنا بنعمل باليه مع بعض، بفرقة بعض. كيف بلشتوا تعملوا باليه؟ وين قررتوا انه تتعلموا ترقصوا باليه؟ احكوا لنا بداياتكم، تفضلوا. كيف بدي مشواركم الفني؟ امبارح. امبارح بالليل؟ واو عن جد منذ زمن. امبارح الصبح؟ واو ابعد ابعد. بلشتوا ترقصوا باليه؟ شيء اثر في نفسي. كثير حلو. مين علمكم؟ احنا كنا نحضر واحنا داخلين دورة باليه. كنتوا داخلين دورة مع انو معلمة باليه؟ صاحبة ماما. صاحبة ماما. هيك اسمها؟ عارف يعني ما إلهاش اسم. No name. أنا.